اخوتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. j'espère انكم تكونوا مزيان. alors واحد الصفقة live مع الافتتاح ديال ال session ديال l'Asie، احسن chart تسوق نشوفها كتكون في 10 ثواني، time frame ديال 10 ثواني fantastique بالنسبة لي، لانه في بحال هاد ال période هادو. واحد الملاحظة بسيطه، XAU USD ال chart ديالو كيتبريسا ملي كيكونوا des mouvements لي incroyables في des timings بحال هاد، كتولي تبان لك شمعة small body، small wick، time frame ديال الدقيقه، كتقارنها مع شمعة كنتي شفتها في شهر 3 or شهر 6، I don't know، تولي كتبان لك انها راه فيها 30 pip، 40 pip وصغيره. احسن chart تسوق. نفضل انه في des périodes بحال هادو توجه des time frames اللي غنشوف فيهم ال price action كيتفاعل بواحد الطريقة اللي مريحه بالنسبة لي. و by the way، tool ديال ال Bookmap fantastique. الناس اللي باغا تانفيستي في راسها، بغيتي تانفيستي في راسك، راه تقريبا هو lifetime راه داير شي 2K، وبالنسبة لل monthly راه تقريبا كتخلص 99 دولار je pense. هاد ال tool غادي تشوف صحاب الشكاره في كاينين بهاد langage هذا ديالنا، غتشوف smart money و les orders ديال les institutions في كيت اكيميلاو على price action. يعني فين ما بانت لك السيولة في ال Bookmap غادي تدخل؟ لا، simplement خاص يكون عندك واحد ال contexte، يكون عندك bias، هذيك liquidity اللي كتافيشا في ديك ال timing اللي كتشوفها انت في واحد المنطقة اللي كنتي باغي، هذيك liquidity بالضبط، liquidity اللي كتكون high probability انها غديك فين باغي. alors نشوفو حاليا شنو طاري فيها. من بين اهم الحوايج اللي نبغي انني ندوي عليهم في هذا الفيديو هذا، كيفاش كناخذ les trades ديالي. كيكون عندك contexte، يكون عندك bias، contexte زائد bias زائد tool ديال ال Bookmap. oh fantastique، I like this move، I like this move. كاينين des cas اللي خاصك انت ك trader تكون فيهم smart، فهمتيني؟ الا بغيتي تدخل، فهمتي، باش تكون واقع انا وياك، راه كيخصك 70 pip au moins في SL، فهمتي؟ كندوي على هاد ال période الحالية اللي كيمر منها les XAU. و by the way، باش نوضح واحد القضيه، ملي كنقول اننا في quarter ديال reversal، كنقول اننا les reversals غنشوفو فيهم des setups اللي كيعطوك فوق من 100، 300، 400، 500 ديال les pips easy. هادشي اللي كنقول. ما كنقولش انه راه ال marché ما غتكونش فيه consolidation، ما غتكونش فيه expansion، ما غتكونش فيه retracement. يعني راه ما يمكنش ليها ريفيرسي وغيبقى مريفيرسي. حنا كندورو quarter على 3 ديال الشهور. كما عارفين، ال market consolidation، expansion، retracement، expansion مرة اخرى، كنشوفوا ال reverse. كتحاول تاخد des setups ديالك بناء على ال vision اللي عندك على داك ال quarter. مثلا ال reversal كنتسنى les setups ديال ال sell، كتبان لي setup ديال ال sell high probability price، كندير داكشي اللي بغيت، كتدخل، فهمتي؟ باش نكونوا واقعيين انا وياك. و by the way، نوضح واحد القضيه، غنختم بهذا الفيديو هذا اللي هي الترتاتسو. الترتاتسو في الواقع ديالها او في لب الجوهر ديالها كيفاش كتكون؟ عبارة على واحد ال short sellers كيدخلوا بواحد huge liquidity buy market direct، يعني ماشي كيدخل لك بعبارة على des orders limit، كيدخل buy او sell direct. داك l'impact هو اللي كيخول اننا نشوفو الترتسوب في واحد الاتجاه باش غيعكس لينا الاتجاه اخر. alors كنظن ان الفكرة وضحت. تاني حاجة اللي كتماشي بها الترتسوب اللي هي les orders ديال sell limit. حيت باش تفهم الترتسوب، الا كنا غنكونو bearish كتخيب sell limit، ولا كنا غنكونو bullish ال buy limit. كتكون ترتتسوب محكومة بال limit order. كيفاش وعلاش؟ نشوفكم في القناة المجانية. اي سؤال خلي لي تعليق ديالك. thank، I'm out.